يا سلام، يا عيني يا عيني، الريحة تخبل، الريحة تخبل، ريحة الثوم، ريحة الكزبرة، ريحة ال lemon pepper. اخذت chicken wings وقلت اسوي التتبيلة وياكم. تعالوا خلونا نشوف شلون راح اسويهم. so مثل ما شايفين، غسلتهم، حطيت عليهم مي بارد وحطيت خل، وراح اخلي عليهم ملح واخليهم يبقون شوية هيك على مود الزفره كلها تروح منهم. هسه راح ابلش اتبل ال chicken wings. راح اخلي حامض، ثوم، فيجيتا، كزبره. كزبره للدجاج تنطي طعم كلش طيب، شوية كاري، فلفل اسود، اخلي ال lemon pepper محمرة، اكيد بتنطيها لون كلش حلو، زيت. so رجعت كلها غسلتهم بمي بارد، صفيتهم من الملح والخل، انزلهم فوق التتبيلة. هسه كلهم احركهم ويا التتبيلة. تقدرون تقلوهم، تحطوهم بال oven او تحطوهم بالقلاية الهوائية. انا usually اسويهم بالقلاية الهوائية اللي هي air fryer، تطلع كلش crispy وطيبة. وتقدرون تسووها بالفرن همينة هيجي ويا potato، بصل، vegetables اللي انتم تحبوه، الطريقة اللي انتم تعجبكم. It's ready. وش كد ما تبقى بالتتبيلة بعد تنطي طعم so good. وتبلت ال chicken wings والريحة تخبل. ست بيت ولا مو ست بيت؟ ست بيت. دا اسوي wings، اخليهم بالقلاية الهوائية ونجربهم سوا. الريحة تخبل. so خلونا نجرب سوية. طبعا خليتهم بعد ما سويت التتبيلة، بقيتهم تقريبا شي 3-4 ساعات. Oh my god, yes. خلص، اني اعتمدت الطريقة. Great. Oh my god. الطعم طلع so good.